الحمد لله فاتح الكمالات ثم الصلاة على خير البريات رحماننا إننا طلاب معرفة ندعوك بظلمات إخلاص نياتي زدنا علوما معا آداب تحفظنا عن زلة واهدنا أبواب جناتي حسن شمائلنا نوّر مسالكنا وثبتنا على نهج الكرامات وارحم أساتذتنا والوالدين كنا شر الغيظ واحمنا عن كل كربات وانصر سما استمع أعوان والعلماء والتف بفضلك علام الحفيظ